بسم الله الرحمن الرحيم. نكمل حديثنا في الكشف عن الشقوق الحامضية. دلوقتي أنا لما ضفت حمض الهيدروكلوريك المخفف على الملح بتاعي لا حدث فوران ولا تصاعد غاز ثاني أكسيد الكربون ولا تصاعد غاز له رائحة نفاذة يخدر ورقة مبللة بثاني كرومات البوتاسيوم الحامضية، ولا تصاعد غاز له رائحة كريهة يسود ورقة مبللة بأستاتر الرصاص، ولا تصاعد غاز ليس له لون عند فوات الأنبوبة بيتحول إلى لون بني محمر. يبقى نقدر نقول إن الأنيونات الستة بتاعة ال HCl absent، غايبة مش موجودة. طب وبعدين هنستخدم حمض الكبريتيك المركز الساخن. طب وحمض الكبريتيك المركز الساخن ده بيكشف لي عن ايه؟ بيكشف لي عن 4 انيونات. ايه ال4 انيونات ديت؟ الكلوريد، البروميد، البروميد Br سالب، اليودايد I سالب، النترات NO3 سالب. طب ليه؟ لأن حمض الكبريتيك أكثر ثباتا من هذه الأنيونات. طيب تعالوا نشوف ايه اللي يحصل لما بنستخدم حمض الكبريتيك المركز الساخن مع هذه الانيونات. زي ما احنا شايفين كده مع بعض هنا بالنسبة الى انيون الكلورايد، هنبدأ ان احنا نستخدم اي حاجة فيها كلورايد، اي حاجة فيها كلور، كلوريد صوديوم، كلوريد بوتاسيوم، كلوريد مغنيسيوم، المهم الاساس في انيون الكلورايد. ماشي، هنحط معاه حمض الكبريتيك المركز الساخن. هنبص نلاحظ ايه؟ قلنا يا جماعه قبل ما نكتب المعادله بعد اذنكم بنقول بيتصاعد غاز ملوش لون. طب وبعدين الغاز اللي ملوش لون ده هو عباره عن HCl. طب ونكشف عنه ازاي؟ نكشف عنه عن طريق نشادر. النشادر هيتفاعل مع ال HCl ويبدأ بيديني كلوريد الأمونيوم عبارة عن سحب بيضاء. سحب بيضاء، يبقى أنا تأكدت تماما إن الغاز المتصاعد عبارة عن ال HCl، وتأكدت تماما إن في أنيون كلورايد. طيب المعادلة بتقول إيه؟ كلوريد صوديوم مع حمض الكبريتيك كونج ساخن يبدأ بيديني كبريتات صوديوم Na2SO4 زائد 2HCl. الغاز اللي طالع ده هنقرب له هنا نشادر NH3 معايا، هيبدأ بيديني كلوريد الأمونيوم NH4Cl عبارة عن سحب بيضاء. سحب ايه؟ سحب بيضاء. طيب انا عايز اتأكد برضو 100% ان الانيون بتاعي كلورايد. نعمل ايه؟ نترات الفضة. الله، تاني برضو نترات الفضة. هناخد محلول من كلوريد الصوديوم NaCl مع نترات الفضة، هيبدأ بيديني راسب ابيض من كلوريد الفضة عند تعرضه الى ضوء الشمس بيتحول الى لون بنفسجي. طب المعادله NaCl اكواس بلس AgNO3 اكواس يبدا بيديني NaNO3 زائد ال AgCl راسب ابيض. معايا؟ الراسب الابيض ده قلنا بيتحول للبنفسجي عند تعرضه للضوء، يذوب هنا في محلول النشادر المركز. يبقى كده تأكدنا تماما ان الكلورايد موجود عندي. يبقى هننتقل الى بعد كده البروميد. ايه البروميد بقى؟ اي حاجه فيها Br سالب، اي حاجه فيها بروميد صوديوم، بروميد بوتاسيوم، بروميد اي حاجه هنضيف لها حمض الكبريتيك H2SO4. طب وبعدين هنا الملح الصلب زائد H2SO4 مركز ساخن، الملح اللي بيتكون كبريتات صوديوم Na2SO4 زائد هنا ال HBr.
هنا ال HBr ده أبخرة من ال HBr، هنا حمض الهيدروبروميك ده هنا بالنسبة إلى ال HBr بيتفاعل مع حمض الكبريتيك اللي هو ال H2SO4. بنبص بنلاحظ إن بيتفكك إلى مية وثاني أكسيد الكبريت هنا بالنسبة ده للحمض، وبيبدأ بيتصاعد عندي البي ار 2 على هيئة غاز أبخرة. مالها؟ قال لي أبخرة برتقالية حمراء. يبقى أبخرة برتقالية حمراء، يبقى أنا مفيش داعي إن أنا استخدم تجربة عشان أكشف عن هذا الغاز. خلاص أبخرة برتقالية حمراء، يبقى ده عبارة عن إيه؟ عبارة عن غاز البروم، وتأكدت تماما إن أنيون البروميد موجود. طيب التجربة التأكيدية نترات الفضة، برضو نترات الفضة بتلعب دور هام جدا. بيجي بيقول لي محلول الملح اللي هو بروميد الايه الصوديوم، هنستخدم نترات الفضة اللي هي عبارة عن الاي جي ان او 3. طب وبعدين بيديني راسب ابيض مصفر. ماله بقى الراسب الابيض المصفر؟ من البروميد الفضة بيصبح او يصير داكنا يعني غامق عند تعرضه للضوء ويذوب ببطء في النشادر. لما يقول لي مع نترات الفضة بيتكون راسب ابيض مصفر يذوب ببطء في النشادر، يبقى على طول وانا مغمض يبقى ده عبارة عن انيون البروميد. طب ماشي يا مستر، عايزين ايه المعادلة؟ NaBr زائد نترات الفضة بيبدأ بيديني نترات الايه الصوديوم زائد بروميد الايه بروميد الفضة. طيب يا ترى بعد كده في ايه؟ هنا هنبص نلاحظ ان بعد كده اليوديد. هنا اليودايد يتصاعد هنا الاول الملح اللي موجود عندي يوديد بوتاسيوم، يوديد صوديوم، المهم فيه يود. طيب هنستخدم له ايه؟ حمض الكبريتيك. طيب لازم ابقى عارف ايه اللي بيحصل. بتتصاعد ابخره بنفسجيه، يبقى ده اليود. طب المعادله يا مستر عشان ما ننساش، هنا يوديد البوتاسيوم اللي هو الكي اي، 2 من الكي اي سوليد، حمض الكبريتيك مركز ساخن بيبدا بيديني ملح من كبريتات البوتاسيوم، ويبدا بيديني 2 من الاتش اي على هيئه غاز. معايا؟ الغاز اللي طالع ده الايه؟ 2 من الاتش اي، الغاز ده مع حمض الكبريتيك المركز الساخن اللي مازال موجود عندي في حيز الانبوبه، بيبدا ان هو حمض الكبريتيك يتفكك الى ميه وثاني اكسيد الايه؟ الكبريت، ويتصاعد اليود على هيئه فابوريشن بخار اللي هي ابخره اليود البنفسجيه. طب ابخره اليود البنفسجيه دي بنقدر ان احنا نقول تزرق ورقه مبلله بمحلول النشا، يعني زي ما تقولوا زياده تاكيد اكتر. طب وبعدين التجربه التاكيديه بتاعتي لازم هنستخدم ايه؟ نترات الفضه. ايوه نترات الفضه. وبعدين بيبدا بيديني راسب اصفر، بس يا جماعه الراسب الاصفر بتاع اليود ما بيدوبش في محلول النشادر. ما بيدوبش فين؟ في محلول النشادر. طب يا مستر احنا عايزين المعادله. هنا NaI اقوس محلول من يوديد بوتاسيوم زائد AgNO3 اقوس من نترات الفضه. بنبص بنلاحظ ان هو يديني نترات صوديوم، ويبدا بيديني الراسب الاصفر من يوديد الايه؟ يوديد الفضه. طب فاضل عندي ايه يا جماعه؟ فاضل عندي هنا النترات NO3. لازم يا جماعه عارفين ان النترات NO3 تكافؤها احادي، الصيغه بتاعتها NO3. هنا بالنسبه للملح ده بتاع النترات لما بنضيف اليه ال H2SO4 كونك مركز ساخن، بنبص يا جماعه نلاحظ ان بيتصاعد من داخل الانبوبه قبل ما نكتب المعادله ابخره بنيه حمراء. ايه السبب؟ اللي ما بيعرفش حاجه في الكيمياء خالص ايه يقول؟ بسبب تكوين ثاني اكسيد النيتروجين.
طب المعادله هنا بالنسبه الى نترات الصوديوم بتتفاعل مع حمض الكبريتيك، يبدا بيديني الملح من كبريتات صوديوم ويبدا بيتكون عندي حمض النيتريك. كنا خدنا في سنه تانية السنه اللي فاتت ما اثر الحراره على حمض النيتريك. انت هنا بتحط حمض الكبريتيك مركز ساخن، طب وبعدين بنبص بنلاحظ ان حمض النيتريك اللي بيتكون ده بيتفكك الى ايه بالحراره؟ الى ميه، وبيتكون ثاني اكسيد النيتروجين. ده السبب في تكوين الابخره البنيه الحمراء مع الايه؟ مع الاكسجين، وبالتالي بنقول نسبه الاكسجين اللي طالعه مع غاز ثاني اكسيد النيتروجين، فبالتالي بيعتبر حمض النيتريك عامل مؤكسد قوي، ودي نقطه مهمه جدا. طيب لما بنيجي بنعمل التجربه ساعات مثلا الطالب مش واخد باله من الابخره البنيه الحمراء، فبنحط خراطه نحاس للتفاعل، نبص نلاحظ ان اللون البني المحمر بيزداد تواجدا، بيزداد او بيكون في كثره من تواجد ثاني اكسيد النيتروجين. طيب ليه؟ قال لي هنا دلوقتي النحاس ده بيتفاعل مع حمض النيتريك، بيبدأ بيديني نترات النحاس ومية وثاني أكسيد النيتروجين. بعض الطلبة الممتازة بتبدأ بتقول طب يا أستاذ النحاس إزاي يتفاعل مع حمض النيتريك وهو في بعد الهيدروجين؟ بنقول لأن حمض النيتريك عامل مؤكسد، فبيأكسد النحاس إلى أكسيد نحاس، ويبدأ بيتفاعل أكسيد النحاس مع الحمض ويديني نترات نحاس. نتوقف الآن ونلتقي بعد الفاصل. بسم الله الرحمن الرحيم. نكمل بقى حديثنا بعد ذلك على ازاي ايه هي التجربة التأكيدية بتاعة النترات. التجربة التأكيدية بتاعة النترات دي تجربة بتسمى تجربة الحلقة البنية. ازاي بتتم؟ بنجيب محلول من النترات في أنبوبة، بعد كده بنجيب محلول من كبريتات الحديد الثنائية المحضرة حديثا، يعني محضرة حديثا يعني لسه دلوقتي حالا. طب ليه؟ قالوا لي ان احنا لو سيبناها 4 ساعات 5 ساعات لتاني يوم نبص نلاحظ ان الكبريتات الحديد الثنائية ديت بتبقى سريعة التأكسد، بتتحول الى كبريتات حديد ثلاثية، يبقى باظت التجربة، ما ينفعش. طب هنا وبالتالي بنقول كبريتات حديد ثنائية، كبريتات حديد ثنائية حديثة التحضير، يعني لسه محضرينها دلوقتي. طيب المعادلة بتتم ازاي بقى؟ بنجيب الأنبوبة بنحط فيها المحلول بتاع النترات، وبعد كده بنحط عليها وفرة من كبريتات الحديد الثنائية. طبعا دي يا جماعة يعني أنا بشرح الجزئية ديت وأنا صعبان عليا إن أنا يعني لازم أعملها عملي، فبنقول إن شاء الله هيبقى مرفق لهذا الجزئية إن شاء الله في جزء عملي عشان يبقى العملية واضحة جدا. بعد كده بنجيب من داخل الأنبوبة، من داخل بنجيب الأنبوبة كده بنميلها، وبنجيب هنا حمض الكبريتيك مركز بماصة أو بقطارة كده، وبنحط الحمض بحيث ان هو يسيل على جدار الأنبوبة من الداخل، حمض الكبريتيك المركز. بعد ما بيجي ينزل هذا الحمض بيحدث التفاعل، وبنبص بنلاحظ اتكون داخل الأنبوبة عندي الحلقة البنية. ازاي؟ ده اللي احنا هنشرحه دلوقتي من خلال المعادلة. نترات الصوديوم زي ما احنا شايفين كده بتتفاعل مع كبريتات الحديد الثنائية حديثة التحضير، وقلنا السبب ايه؟ مع حمض الكبريتيك مركز ساخن. ايه اللي بيحصل؟ يا جماعة انا باخد الكبريتات دي الاول بنخرجها على هيئة كبريتات حديد ثلاثية بتتأكسد. طيب ويبدأ بيتكون عندي ملح من أملاح حمض الكبريتيك.
كبريتات صوديوم، تكون عندي ميه H2O، بيتكون من ضمن الايه الناتج اكسيد نيتريك اللي هو عباره عن ال NO. طب وبعدين ال NO ده اللي هو اكسيد النيتريك، نبص بنلاحظ ان هو بيتفاعل مع الزياده والوفره من كبريتات الحديد الثنائيه، يبدا بيديني مركب الحلقه البنيه، يبقى FeSO4 بلس NO، يبدا بيديني ال FeSO4 دوت NO، وده اللي احنا بنسميه مركب الحلقه الصلباء. يبقى كده خلصنا من انيونات ال HCl، وخلصنا من الانيونات بتاعه حمض الكبريتيك معايا، اللي هي بتعتمد اعتماد كلي على ان لازم يطلع غاز استطيع ان انا اكشف عنه. طيب بالنسبه الى الكشف عن الانيونات المتبقيه بتاعه الفوسفات وبتاعه الكبريتات، مين المسؤول عن كشف هذه الانيونات؟ قال لي كلوريد الباريوم. كلوريد الباريوم بيعتمد على تكوين راسب، بيعتمد على تكوين ايه؟ راسب. يبقى لو ما حصلش حاجه من الست مشاهدات اللي احنا قلناها بالنسبه لل HCl، يبقى الانيونات بتاعه ال HCl مش موجوده. لو ما حصلش اي مشاهده بالنسبه للايه مشاهدات اللي احنا قلناها على الكلور والبروم واليود والايه والنترات، يبقى الانيونات بتاعتها غايبه مش موجوده. يبقى عندي احتمالين بقى، يبقى اما يبقى في فوسفات او يبقى في كبريتات. طب مين اللي هيكشف عنهم؟ اللي هيكشف عنهم محلول من كلوريد الباريوم. ازاي؟ ده اللي احنا هنشوفه دلوقتي. هنا بتشمل الشقوق الحمضيه التي لا تتفاعل مع ال HCl زي ما احنا شايفين كده. ال HCl مخفف او حمض الكبريتيك المركز، هنا الانيونات بتاعه الفوسفات والكبريتات. وهذه الشقوق قلنا زي ما قلت دلوقتي تكون رواسب عند تفاعلها مع كلوريد الباريوم. للاسف الشديد الطالب مش عارف كلوريد الباريوم صيغته ايه، هو BA ولا BE ولا. طبعا يا جماعه الرموز والصيغ نهتم بيها كويس. الكلور Cl، الباريوم BA، الباريوم ايه؟ الباريوم ثنائي التكافؤ، يبقى لازم اكتب BaCl2. وهنا بقى ما بنتعاملش مع الماده الصلبه، بنتعامل مع الاقوس. يبقى هنا بدايه بالنسبه الى الفوسفات BO4 -3 تكافؤ ثلاثي. طب يعني ايه؟ هبدا ان انا اتعامل مع فوسفات الصوديوم اقوس مع محلول من كلوريد الباريوم اللي هو BaCl2. ولو سمحت لازم تبقى عارف عزيزي الطالب ان لازم بيتكون عندي راسب ابيض في الاثنين مع الفوسفات ومع الكبريتات. طيب هنفرق بينهم ازاي؟ ده اللي احنا هنقوله دلوقتي. فهنا بالنسبه الى الفوسفات بيبدا بيتكون عندي راسب ابيض، هنا ال BA3BO4/2 زائد هنا ال NaCl مع وزن المعادله مفيش اي مشاكل. هنا بيتكون راسب ابيض من فوسفات الباريوم. لازم تبقى عارف الراسب الابيض ده يذوب في ال HCl. اذا دلوقتي كلوريد الباريوم ده لوحده كده لا يستطيع ان يفرق بين الفوسفات والكبريتات. ليه يا فندم؟ لان الاثنين هيبدا بيدينا راسب ابيض. طب العمل ايه يا فندم؟ العمل ان انا الراسب اللي اتكون باجي بضيف عليه HCl. والله لو الراسب داب يبقى فوسفات 100%، لو ما دابش يبقى عباره عن الكبريتات. طب التجربه التاكيديه مع نترة الفضه، ايوه مع نترة الفضه. ازاي؟ محلول الملح مع محلول من نترات الفضه يتكون راسب اصفر. راسب ايه؟ اصفر. ولو سمحت لازم تبقى عارف ان هو هنا الراسب اصفر من فوسفات الفضه هنا بيذوب في محلول النشادر، بيدوب في محلول ايه؟ النشادر وحمض النيتريك. طب المعادله يا مستر لو سمحت، هنا بالنسبه الى فوسفات الايه الصوديوم Na3BO4
بلس هنا ال 3AgNO3 اكواس بيبدا بيديني نترات الايه؟ نترات الصوديوم زائد هذا الراصب من فوسفات الفضه Ag3PO4. يبقى كده انا تاكدت تماما ان ده عباره عن الايه؟ الفوسفات. طب يا ترى هل ترى ايه بقى اللي هيحدث بالنسبه للكبريتات؟ كبريتات يا جماعه SO4-2 تكافؤ ثنائي. طيب هنستخدم ايه؟ محلول منها كبريتات صوديوم بنفعلها مع محلول من كلوريد الباريوم BaCl2 لو سمحتوا. هنا بيبدا بيديني كلوريد صوديوم اكوس زائد BaSO4 راصب ابيض من كبريتات الباريوم لا يذوب في ال HCl. لا يذوب في الايه؟ في ال HCl. طيب التجربه التاكيديه اللي هي بتاعه الكبريتات بنستخدم محلول من الملح زائد محلول من اسيتات الرصاص بيتكون راصب ابيض من كبريتات الرصاص اللي هي عباره عن ايه؟ طب هنا المعادله بتقول كبريتات صوديوم Na2SO4 اكوس زائد اسيتات الرصاص خدناها قبل كده وكتبناها يبقى سهله جدا اللي هي CH3COO/2BB. يبدا بيديني اسيتات صوديوم 2 منها 2 من ال CH3COONA زائد هذا الراصب الابيض من كبريتات الايه؟ من كبريتات الرصاص. من كبريتات الايه؟ الرصاص. بكده يا جماعه نقدر ان احنا نقول انتهينا من الكشف عن جميع انيونات الشق الحامضي. بكده اقول لكم الى لقاء اخر في الكشف عن الشقوق القاعديه.